الأزمة العالمية اللي بدأت في 2007-2008 ما زالت مستمرة معانا بكافة أشكالها، سواء كانت في الموقع المالي الاقتصادي. العالم ما زال يمر بما يسمى بالركود المزمن، لم يعد في أي لحظة للازدهار الشامل اللي بيوضع، يعني عادة بيبقى سمة من سمات الدورات الازدهار والركود الرأسمالية حتى هذه اللحظة. والأزمة السياسية الاجتماعية البيئية المركبة المتعلقة بالأزمة العالمية ما زالت مستمرة معنا. وعلى مدى السنتين ثلاثة اللي فاتوا رد الفعل المقاوم لهذه التطورات وللتعبير الشعبوي اليميني المتطرف اللي شهد صعود كبير جدا بفعل الأزمة مؤخرا. التيار المقاوم ده اللي هو وريث لحركة مقاومة العولمة اللي حصلت في الألفينات بعد سياتل إلى آخره، لكن صحيح ورثت عنها البعد الاجتماعي القاعدي ومواجهة القضايا الاقتصادية إلى آخره، لكن كمان بطريقة مسيسة عبرت عن نفسها خلال الكام سنة اللي فاتوا دول في أشكال مختلفة من التعديل السياسي، سواء كانت إعادة تشكيل أحزاب موجودة زي ما حصل في سيريزا في اليونان، أو تشكيل حزب سياسي فضفاض وواسع من حركات على الأرض لأول مرة زي حركة بوديموس في إسبانيا، أو إذا التحلق حوالين جيريمي كوربن ومجموعته اللي هي مجموعة قديمة في حزب العمال البريطاني، أو التحلق حوالين مرشح رئاسي بيرني ساندرز جوه الحزب الديمقراطي في الولايات المتحدة. اللي يعني جزء من التشابه إنه في ربط ما بين المطالب الاقتصادية والاجتماعية وحتى الهوياتية وما بين تعبير سياسي شامل بيستهدف السلطة السياسية المالية المسؤولة عن هذا الوضع. وكمان في فرق كبير جدا ما بين التيارات، هذه التيارات اللي هي يعني اشتراكية ديمقراطية، لكن اشتراكية ديمقراطية مختلفة عن الديمقراطية الاجتماعية أو أحزاب الاشتراكية الديمقراطية التقليدية، في إنها مش بس بتحاول تحسين الرأسمالية من الداخل. صحيح هي بتطرح إصلاحات، لكن الإصلاحات دي متركبة مع بعض بحيث إنها حاطة في الأفق في بوصلتها تجاوز الرأسمالية. خلال الكام سنة اللي فاتوا دي عملية مركبة، وعملية لا تتم وفق وصفة معدة مسبقا، وطبعا في كل بلد من البلدان دي بتتم حسب ظروف التوازن السياسي وحسب التجربة السابقة اللي موروثة للنضال على هذه القضايا. وبالتالي في اختلاف ما بين المسارات في كل هذه الحالات اللي هي أغلبها في أوروبا وأمريكا، في تقدم في بعضها وفي تأخر في بعضها، لكن العنصر الحاسم يعني في تأخر في حالة زي حالة حزب العمال. جناح كوربن لقى هزيمة عميقة في الانتخابات الأخيرة، لكن في تقدم في مثلا في الولايات المتحدة مع تقدم المرشح بيرني ساندرز. كل الانتخابات التمهيدية اللي حصلت داخل الحزب الديمقراطي لغاية دلوقتي، وتقدمه في استطلاعات الرأي داخل الحزب كالمرشح محتمل للحزب في الانتخابات الرئاسية، أو حتى في استطلاعات الرأي اللي بتسأل الناخبين إذا كان هيواجه ترامب في الانتخابات نفسها. لكن يعني المهم في كل هذه الحركات هو عدم التركيز على الواجهة السياسية اللي عادة الإعلام بيبص عليها إلى آخره، اللي هي جيريمي كوربن في حد ذاته، أو بيرني ساندرز في حد ذاته، أو بابلو إغليسياس في حد ذاته، أو تسيبراس في اليونان. لكن الأهم من ده كله هو العمل الاجتماعي القاعدي اللي في حركات اجتماعية وفي حركات مناضلة على كافة الأشكال على الأرض في كل هذه الدول، اللي خلت إمكانية للمشاريع دي إنها تبقى موجودة على الساحة السياسية بتاعت السياسة السائدة في البلد. وإنه في الحقيقة إنه مسألة محورية في المستقبل، سواء كان بالنسبة حتى لساندرز اللي يعني نجح في الاستمرار رغم فشله في الانتخابات، يعني في الانتخابات التمهيدية في الجولة اللي فاتت أمام هيلاري كلينتون،
انه يستمر ويتقدم هو بالظبط العنصر المحوري في مستقبل الحركات دي، وقد ايه التعبير السياسي ده اللي ممكن يبقى ما يوقفش عند النقطه اللي هو فيها حاليا في الحقيقه، وممكن يتغير لاشكال مختلفه تتجاوز الحزب الديمقراطي او حزب العمال الى اخره، قد ايه هي مربوطه عضويا بالحركات الاجتماعيه، قد ايه هي ممثله لاصحاب المطالب الاجتماعيه والمشروع البيئي والمشروع النسوي اللي بيطرح سياسيا من خلال بدائل اصلاحيه يعني بتضرب في عظم النظام المهيمن والمسيطر على شؤون الناس في هذه الدول. ومن المهم كمان الواحد يشوف انه في صله مباشره وطبيعيه في لحظه من النظام العالمي اللي احنا عايشينه ده، انه النوع ده من التحرك ليس قاصر بس على اوروبا وعلى الولايات المتحده والمناطق المتقدمه من النظام الراسمالي العالمي، لكن انه في توقيت مشابه انه ده بيحصل في الولايات المتحده. احنا شايفين الموجه الثانيه من الانتفاضات العربيه اللي بتحصل في العراق وفي السودان وفي لبنان وفي الجزائر، والمطالب الاجتماعيه والاقتصاديه المتعلقه بتوزيع الثروه والمتعلقه بالفساد الاقتصادي والسياسي في القلب منها. وكمان في امريكا اللاتينيه في انتفاضات حصلت في تشيلي والاكوادور وبوليفيا، اللي هي برضو جزء في القلب منها هو مواجهه السيطره النيوليبراليه السياسيه والاقتصاديه على العالم.